J'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم في nouvelle vidéo. اليوم بغيت نعمل صابلي في داري. Bon، هنا راهم جايين عندي les invités. بغيت نعمل شوية كاطو هكا خفيف. هنا شنو نسحق؟ الدهان، زبدة 125 غرام، درت غير حاجة صغيره، تبغي doubler. Bon، لا علينا. نسحقوا 125 تاع زبده، مايزينا، حبه بيض، القشور الليمون، la vanille، الفرفاره، خميره الكاطو، والسكر glacé، وربع تاع كاس تاع زيت، والطابع هذا اللي غادي نطبع به، والفرينه. هنا احتاجيت غير 2.5 كيسان تاع فرينه. Bon، هنايا درت ال bassine تاعي اللي غادي نخدم فيها، ونسحق الغربال باه نغربل السكر glacé والفرينه والمايزينا. Bon، جبت هنايا ال bassine تاعي، حطيت الدهان وغادي نحط الحبة البيض، وغادي ندير مغرفه كبيرة تاع السكر اللي نسكروا به القهوة باش نخلطهم مليح وندوبهم، ونزيد قشور تاع الليمون وقرصه تاع ملح ونخلط مليح. هنا اللي تبغي تستعمل الخلاط الكهربائي دير الخلاط الكهربائي، واللي تستعمل اليد تخدم باليد، واللي تخدم بال fouet تخدم بال fouet. المهم اللي تذوبوا داك الدهان مع السكر مع الليم والبيض. هنا زدت vanille ونزيد نخلطهم مليح مليح حتى يتجانس لي داك الخليط تاعي. Voilà، ومن بعد نزيد الربع تاع الزيت تاعي اللي كنت خليته ونخلطهم مليح مليح حتى يتجانس لي داك الخليط. ومن بعد عاد نروح نزيد نضيف نص الكاس تاع سكر glacé مغربل، نغربلو مليح باش هكا ما يبقناش دوك الحبيبات. ومن بعد نزيد نص كاس تاع مايزينا تاني نغربله، ومن بعد نزيد الفرينة مع خميره الحلوى. هنايا على حتى جيت الغربال باش هكا الصابلي تاعي ما يجونيش فيهم هذوك الحبيبات، هكا باش يجيني صافي ومليح. هنايا درت غير 125 غرام تاع دهان باش من بعد باش يطيح لي 120، 100، 100، ماشي 124 حبه، عفوا، 24 حبه تاع قطعه تاع اللي غادي نخدمهم تاع les sablés. Voilà، بعد ما زدت المايزينا وسكر glacé وزدت الفرينه، درت قلت لكم 2.5 كيسان تاع فرينه احتاجيتهم هنايا. Alors من بعد عجنتهم ولميت la pâte تاعي وغطيتها، ونروح نخدم هنا بالبورصه. قبضت الحبة تاعي الاولى خدمتها بالبورصه باش كي نقعد نطبع ما يتخسرليش الحبات تاوعي ويجوني نيشان. والمغرف تاع ولا الخميره تاع الكاطو ما درتهاش كاع، درت غير نص باش ما راكم شايفين كي يطلع لي بزاف، باش ما يتخسرليش الحبه. Alors بديت نخدم الحبات تاوعي وندير، حطيتهم في ال plat ودرت papier cuisson من تحت باش ما ينحرقليش. وهنايا نخليه في الكوشة تاعي، نخليه 7 دقائق ما فوقها ما تحتها. وهنايا بقات لي واحد la pâte شويه، درت لها كاكاو وبغيت نبدل la couleur. ومن بعد قاعد طابولي، شوفوا كي جاوني هايلين شابين. عمرتهم بال confiture ومن بعد نرش فيهم رشه تاع سكر glacé et voilà le résultat. هذيك تاع ال marron درت غير كاكاو المر ودرت شوية تاع زيت وزدت. انا هذه الطريقة تاعي بغيت نزينها، ومن الفوق زدت رشه تاع سكر glacé، وزدت كاين طابع واحد اخر درت فوقه الكركاع. واللي تبغي دير كركاع، اللي تبغي دير شوكولا، اللي تبغي هاد الكاطو، هاد la pâte تخرج شحال زعما اي طابع اللي ديريه. Et voilà، هذه هي. اللي بغات تجرب تجربها، حاجة بسيطة واقتصادية وسهله. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسوش عليا ب like.